تتضافر الجهود للحفاظ على هويتنا الوطنية من خلال صيانة وتخليد تاريخنا الثقافي والديني وعاداتنا وتقاليدنا. والآن نحن الآن واقفون أمام جامع الكبير بمنوفية. فتبنى الجوامع والمساجد بشكل أزلي في جميع أنحاء البلاد، فنجد جامع حمزة وجامع حاج مصطفى وجامع الفتح وجامع التوبة. تبعني نبني ودنيا زينة، دنيا زينة. تبعني نبني ودنيا زينة، دنيا زينة. والجمعيات المحلية لحفظ القرآن. دنيا فن وكيف وعيش بنينا، وعيش بنينا، ومن دنيتهم فكنا يزينا. وها نحن الآن في قصر الأحكام النوبية والهوية، وهذه مجموعة صغيرة من المقابر الدينية في منطقة المهدية. يحافظ المتحف على التحف والنصب والأواني التاريخية والزخارف الإسلامية من الاندثار. نلاحظ من خلال هذا المجسم أن مدينة المهدية تمتد على شبه جزيرة رقيقة محاطة بالمياه وزاخرة بالشواطئ. تعرض قاعة الكنوز عملات ذهبية استعملت في العهد البوني والفاطمي والإسلامي. طلعنا لطابق ثاني المتحف، طابق نشوفوا اللباس التقليدي المهداوي. تحفظ واجهات المتحف لباسنا التقليدي والمجوهرات الأصلية. في المتحف أيضا مكتبة غنية بالكتب والسجلات والخرائط لمباني المدينة العتيقة. وتتصل ببناية المتحف أسقف الكحلة، وهي بوابة ضخمة يمر بها المواطن من المدينة العتيقة إلى المدينة الحديثة. وقد حافظ المعمار على طابعه الخاص بفضل دقة البناية وبرامج الترميم مع منظمة اليونسكو. المدينة العتيقة تمثل المدينة العتيقة بمنوفية عامل من عوامل تركز السياحة وتطورها بالمنطقة، وذلك بثراء مخزونها التراثي والتاريخي والثقافي. تتخلل أزقة المدينة العتيقة ورشات نسيج بقي الحرفي فيها يعمل بالطرق والآلات التقليدية والمنسج الخشبي. تحتضن الأزقة أيضا محلات تجارية يباع فيها الفخار المزخرف والأواني النحاسية والفضية، ولا يكتمل جمال اليوم وبهجته دون التبخر والتطيب بالبخور. كما يرمز نقش الحرقوس والحناء على أيادي الصغار والنساء إلى الفرح والسرور.
اعترضنا أستاذ تاريخ وجغرافيا متقاعد السيد حمادي واجه. مرحبا بكم. هنا تسمى قارب شيرازي صغير. كنا قبل واحنا صغار نصنع قوارب هذه والسفن الصغيرة نقلدوا حياة البحار، وأغلب ألعابنا في الطبيعة. السفينة هذه القارب هذا هي لعبتي المفضلة، كانت سنة 1960. مصنع يدوي كلهم لبليت كلهم، ماش حتى ماكينة فيه. العناصر نتاعها ضمان، يتسمى ضمان. صناعة قديمة. الرئيس يشد منها ويدور على اليمين ويدور على اليسار. وهذا المحمل نتاعو باش من واحد يزين بيه ولا حاجة هاكا يبدا كي مصدر نحطوه بالشاف هنا هيك بالشاف قدام هذا الشاف نتاعو. في البلدان الساحلية لا سهل. تبدا فيها البحار. لا في كل البلدان، حتى في القصرين حتى في الجزيرة، خاطر هي زينة زينوا بها، أو زينة تجي في كل بحر، حتى في توزة يزينوا بها. شكرا لك. مثل ولا يزال يمثل صيد الحوت والأسماك مورد رزق أهالي المهدية منذ القدم، فتكونت المنتوجات البحرية في السوق البلدي للسمك بالمهدية. اعترضتنا نافورة كانت بمكانها تمثالا من الرخام الأبيض لمرأة من منطقة المهدية، تخليدا لذكرى وفاة أبنائها إلى جانب فرنسا خلال معركة فيردون أثناء الحرب العالمية الأولى. كما تتجلى الهوية الوطنية أيضا في تشريك الأطفال والشباب في الوقفات التضامنية والتظاهرات الترفيهية والعلمية، والقرية الحرفية التي دشنت من أجل استمرار الأنشطة الحرفية. ونقدم على سبيل المثال السيدة حنان شقير، أستاذة ومصممة حرفية تنشط بفضاء القرية الحرفية. عسلامة، مرحبا بكم. أنا حنان شقير، أستاذة تعليم عالي في معهد الفنون الحرفية القيروان، مصممة وحرفية أيضا في المنتوجات المزخرفة تتسمى. دونك المنتوجات نتاع الديكور هذوما اللي نصنع فيهم أباز دو بوا ناتوريل، معناها من الخشب الطبيعي. نصنع بهم طاولات، فوانيس إنارة، دي تابوغي زادا كيف بجلد البقر وجلد الماعز. عسلامة، أنا اسمي أسماء العماري، تكنيسيان سوب في التليكومونيكاسيون. سارتان مومون قلت هيا نحب نعمل البروجي نتاعي، حبيت نحي الارتيزانا، دونك عملت هالبروجي هذايا اللي تشوفوا فيه. سي معناتها بياج كوفان اي بوشيت اي ريكوبيراسيون، معناتها الحاجات القديمة نعاود نحط فيهم روح جديدة ونبدل اليوتيليتي نتاعها كيما الفرمله هذه. بدلناها صندوق، تنجم نبدلوها في برشا حاجات اخرين. حاولت زاد نقصوا، وكان الاوبجيكتيف نتاعي الا احنا نقصوا من استعمال لي ساشي على البوليسيون تاع نقصوا من البوليسيون، ونستعملوا لي ساشي ونستعملوا حاجات فيما ونشجعوا الصناعات التقليديه نتاع المهديه الصناعات التقليديه نتاع تونس وكل ما هو فيما نتاع تونس. دونك هذا باختصار البروجي نتاعي، وانتر كيما انا فرحانه برشا وعامله برشا جو في خدمتي. مالغري ما فيهاش برشا فلوس، اما فيها برشا فن وبرشا جو وبرشا محبه. كما تعترضنا على قارعة الأنهج الرئيسية لمدينة المهدية باعة البقول الجافة والفاكهة المختلطة وعلة الفلفل والثوم. وها نحن أتينا بكم الآن إلى متجر بيع الفريكاسيه. الفريكاسيه هي أكلة خفيفة تتميز بطعمها الحار. الكفتيجو هو من أشهر الأطباق التونسية التقليدية، ويحتوي على شتى أنواع الخضار. وها نحن الآن أمام محل بلادي. كل بلدان العالم تتميز بأكلات تقليدية، وفي تونس هنالك العديد منها.
ففي فصل الشتاء يفضل التونسيون اللبلابي، فهي تمنح الدفء بسبب مكوناتها، فهي تحتوي على الخبز والثوم والكمون والملح، والمكون الأساسي هو الهريسة العربي التي تتميز بحرارتها وتعطي نكهة خاصة للوجبات. بما أن أغلب الأكلات المهدوية الشعبية تحتوي على السمك، جبنا لكم مرقة كلب حلو معاه صحن سلطة مشوية.